مرحبا، شو الأخبار؟ اليوم راح أعمل كارتة أنا حافظة. كارتة الأسود راح أعملكم إياها. اسمها مغامرة. وين انت موجودة؟ أنا لسه موجودة لحد دورنا في وعر. جايين عليه. ليش جايين عليه؟ عشان نتهوى شوي، مش نضلنا بالدار يعني. فلسنا بالدار. ليش فلسنا؟ شو السبب انه نقعد بالدار؟ كورونا. شو في؟ كورونا. كورونا. طيب يلا، ايش بدك تسوي لنا؟ اسا قلتي لي؟ بس صيدلي بالحزام الأسود كاتا. طيب يلا يا تنبلش. بس صيدلي. كيا بجيب لك أكبر واحدة. رمي علي. مكتم جبيلي. كيا شو رايك؟ زبطتيها انت؟ تعالي. يعني باللفة. اه عشان ما في حجار ما ظبطهاش كثير. طيب غير اللفة شو رايك؟ شو لازم تحسني فيها؟ ولا اشي عارفة؟ مثلا السرعة لازم بطئ، بس أنا سريعة. لازم نبطئ ونعطي للحركة حقها، صح؟ انت كنت سريعة كثير، صح؟ شو كمان؟ بالدار كمان بصور إشي وبعملكوا إياها من أول وجديد. يعني انت مش حافظيتها 100%، صح؟ لازم يعني تتدربي عليها اكثر واكثر. أنا أبوي كان يدربني، هو معه حزام أسود. مين هو ابوكي؟ أنت. انا ابوكي؟ يعني أنت مين؟ جد؟ ليش مش مبين ابوكي؟ وين هو؟ تصور، أنت قاعد تصور. طيب في عادة تحط الكاميرا وأنت تيجي معي. لا خلاص، خليها هاي القناة لإليك، انت لازم تكملي فيها، صح؟ طيب طيب ايش بتوعد المشاهدين تاعونك؟ وعد إني أصور كثير أشياء. طيب بس إذا غدرت. ليه ما تقدريش؟ أبوي على شغل ودراسة، يعني مش كل يوم يعني بدرس بس. ليه بتدرسيش كل يوم؟ لا تشوف نعم. عليكي هون دودي. يعني مش دودي، شومرة. طيب يلا قولين هين ايش لازم نقول؟ اخر شيء باي.